بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. لعنة الله على الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحيم، يا رحمن يا رحيم، يا رحمن يا رحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. الله صلى على النبي محمد وآله. سنة الله في الذين خلوا من قبل الله وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه الله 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 صلى على النبي ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. الله الله الله. وكفى بالله حسيبا. اي ما شاء الله، اي نعم. الله الله. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. الله الله الله. سنة الله في الذين خلوا من قبل الله الله الله. وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. اي ما شاء الله. لا اله الا الله. الله الله. وكفى بالله
حسيبا الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. الله الله ما شاء الله. وكفى بالله حسيبا الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. صلى الله عليه وآله وسلم. ما شاء الله. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم الله. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله اذكروا الله نعم. اذكروا الله اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. ما شاء الله. الله الله. نعم.
اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم. ما شاء الله. الله الله. صلى على النبي محمد وعلى آله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم. الله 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 الله. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. الله الله. الله الله. الله الله. وأعد لهم أجرا كريما. أي ما شاء الله. اللهم اجعلنا منهم ما شاء الله. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله. الله الله. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. الله.
وبشر المؤمنين وبشر المؤمنين وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله. هو حسبه ما شاء الله. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. الله أكبر ولله الحمد.